السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا، معنا فيديو جديد إن شاء الله. هاد الشجرة هذه هو ندير واحد فيديو عليها، مزيانة بزاف وشتها يعني ممتازة. هذه ذاك الوردة اللي كتغرسها وكتلصق في أي بلاصة، فهمتي؟ غير كتشكها وكتلصق في أي بلاصة وكتغلق. كيديروها الناس في ما بين الديار ولا كنقولوا حنايا اللواي، كيتلوى على شجار ولا على الديار ولا على شي حاجة. علاش انا بغيت ندير هذا الفيديو هذا؟ هذا النوار هذا اللي كتشوفوه في الصيف، يعني في الخريف، كينور وكيتجمع عليه النحل بزاف، كيرعى عليه النحل واحد الشيء كبير. فيما كان شي بلاصة شي نحل كيجي ليلو. وهذه هي المهمة اللي شفتها انا، يعني عجبتني بزاف. يعني الناس اللي كتربي النحل تغرس هذا الشيء راه مزيان بزاف، كيتعطل شي شوية الوقت ديالو، يعني ماشي بالزربه كيدير، الا جبر الماء وداك الشيء هو كيطلع بالزربه، ولكن باش يعطي هذا النوع ديال الحب كيتعطل واحد عامين حتى كينضج وكيكبر مزيان وكيدير شجرة كبيرة. داك الساعة صافي كيبقى كل عام كيدير هذا الشيء. يعني وبالنسبة للنحاله اللي كيدير النحل عجيب بزاف، خصوصا اللي كيدير بزاف. يعني كدير واحد المزرعة، دير واحد نص كتار ولا كتار ديال هاد النوع هذا ديال الهواية، حيت كيطلع بالزربه، ما كيحتاجش الماء بزاف. هو ما كيحتاجش الماء بزاف، كيحتاج يمكن جوج المرات الماء في السنة وحده. ها كيف كتشوفوا هنايا هذه الشجرة طبيعية، هنايا كاين الماء موجود يعني هنا الشتاء موجودة، هنا كيطلع وصافي، يعني بلا ما يحتاج شي حاجة. ودرت بعض الفيديوهات فيها النحل كيرعاو بزاف. اليوم دزت من هنا وفكرت، قلت ولا بد غادي ندير ان شاء الله هذا. لو كان شوية ديال التشميشه غيكون النحل هنا بزاف، لكن للاسف ما كاينش تشميشه هنا، كاين ضباب اليوم، ضباب بزاف، فلهذا ما جاش. وكنصح بزاف الشباب اللي كي يلتجئ لهذا النوع ديال النحل. هذه مزيانه بزاف، بحال داكشي ديال الصفصاف اللي كيعطي، داك الصفصاف اللي كينور كيكون في الصيف عنده النحل بزاف كيتجه. هذا اكثر، هذا واحد الشيء يعني ما تصورش. النحل كيقيل فيها نهار يعني ممتاز، واحد الشيء، وكيعمر الجناح ديالو الصفر، كيولي صفر داكشي في شكل. وحتى النوع ديال العسل ديالها زوين بزاف. انا ذقته هنايا عند الفلاحة ديال النحاله، العسل ممتاز، يعني ماركة ممتازة جيدة. لهذا الواحد كنصح انا بالناس دير هذا النوع ديال الشجر هكا، راه شجر زوين بزاف، يعني ماركة زوينة بزاف وسهلة للغرس، سهلة لكل حاجة. والف مرحبا. ها كيف كتلاحظوا هي هذه اشجار ممتازة، وكدير كبيرة هي، كل ما جبرت الماء بزاف كل ما كتطلع بزاف. دابا هذه طاحت شوية بالثلج، الثلج طاح عليها بزاف وهبطتها، ما هي كانت عالية الفوق لاصقه في الشجرة، الشجرة بيدها طاحت، يعني بكثرة الثقل اللي فيها، هذا الثقل، هذا الحب اللي فيه. وهذا الحب كي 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 كينور واحد الشيء في شكل بحال دابا هنا كيف كتشوفوا هنايا، هذا كيولي هيدا بحال هيدا صفر وكيجيو له، وهذا الكبير كله كيولي صفر. يعني هذا الحب هذا كله كيولي كيخرج، كيدير واحد النوار زوين بزاف، وكيجي له النحل واحد الشيء كثير بزاف ما شاء الله. هنا الفوق كاينين كيبانوا فيه شوية ديال الصفوريه. فلهذا انا يعني جاتني فكرة وكنصح بها، يعني هذا كيقول له غير اللواي وكيطلع، يعني هذا ساهل باش تغرسو، اسهل ما امكن. بحال هكا كتقطع هذا وكتشك هذا، كتقطع في هذا الطريف هذا، مثلا هذا، هذا الطريف هذا صافي، وكتشكو في الارض وكيطلع راسو دغيا واحد السرعة كبيرة، يعني ماشي كيدير العروق بالزربه وكيطلع دغيا، يعني عجيب ما شاء الله. وهذا وكنتمناو اللي ما دارش like يدير like، يدير abonner، ومرحبا بكم. اللي ما مشارك في القناة مرحبا، فضلا وليس امرا. يعني ديرها في سبيل الله وخليها وطلق لها. يلا الف مرحبا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.